بشهر رمضان الكريم نفحات رحمة من الله، وبدورنا نستقبلها بالعبادة والأعداد الصالح وبخشوع وتوبة، وقوفا بباب الله متضرعا ملحا بالدعاء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ولا إله إلا الله، فضاضت الصخرة الصلاة. لا إله إلا الله، أحمد المختار للخلد يسبقنا بها. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نعمة تمر بالإنسان في كل عام، أيام يحيا فيها مع نفسه، أيام تتكرر وشهور تتوالى وسنين تتعاقب، وفي كلها تجد هذا الشهر المبارك ينشر عبيره في الأيام والشهور والسنين. هذا هو رمضان. رمضان مستشفى القلوب، وكل إنسان قلبه مريض عليه أن يدخله في مدرسة رمضان حتى يتخرج بإذن الله سليما معافى. لا إله إلا الله، الطاهر الفرد المهاب. لا إله إلا الله، جابر العثرات معطي الكنوز أصحابها. فاز هذا الفريق من الناس، وفريق آخر من المسلمين يأتي بهم الشهر ويشيع فيما بينهم شائعة مدعاة بوهم خاطئ بأن رمضان شهر التراخي والنوم والكسل، رغم أن ذلك يتنافى مع قواعد العقل وأدلة الشرع، بحجة أن الصوم يضعف النتاج الجسدي، وحينها يصاب الصائمون بضيق الذرع وضيق الصدر بمن حولهم ومن يتعاملون معهم، بحجة أنهم صائمون. رمضان هو شهر العمل والجهاد والتضحية، ولهذا أكثر انتصارات المسلمين كانت في شهر رمضان. غزوة بدر الكبرى يوم الفرقان كانت في 17 من رمضان، والمؤمن إذا صام لا يزيده الصيام إلا نشاط وحيوية، لأن الإنسان إذا ملأ بطنه بالطعام والشراب مال جسده للكسل والنوم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه، حسب ابن آدم لقيمات يقيمن الصلبة، فإن كان ولا بد فثلث للطعام وثلث للشراب وثلث للنفس. عزيمتان أحدهما جهاد للنفس، وغذاءان غذاء تعده يشاركك فيه الجميع، وإعدادك لغذاء الروح، وتفكيرك في تطهير وتزكية نفسك والإقبال على الله تعالى هو الأعداد النافع. أعداد توقع به على صفحة بيضاء نقية تملأها بأعمال صالحة صافية من شوائب المعاصي. يا خالقي يا خالقي، وقفت ببابك يا خالقي، وقفت ببابك يا خالقي، بقلب دليل ودمع يسيل وذنب عظيم وحمل ثقيل، بقلب دليل ودمع يسيل وذنب عظيم وحمل ثقيل، وقفت ببابك يا خالقي، وقفت ببابك يا خالقي، بقلب ذليل ودمع يسيل وذنب عظيم وحمل ثقيل، وأنت الرحيم العطوف الودود، وأنت الرحيم العطوف الودود. وقفت ببابك يا خالقي. شهر رمضان الكريم تتحقق فيه المقاصد الروحانية، لا تتحقق فيه الترهات التي لا حقيقة لها والتي هي من صنعنا، وللوقوف بباب الله حصاد يجنى. مها الحلواني الإخبارية، جدة.
وقفت ببابك يا خالقي بقلب ذليل ودمع يسيل وذنب عظيم وحمل ثقيل، وأنت الرحيم العطوف الودود،